أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تختی نمبر 16 تشدید بعد حروف مدة ضاد ألف لام مد زبر ضال لام دو زبر لن ضالا وقف ضالا دال ألف با مد زبر داب با زبر با داب تا دو زيتن دابة وقف دابة حا ألف جيم مد زبر حاج جيم زبر جا حاج كاف زبر كا حاجك وقف حاجك حا ألف جيم مد زبر حاج جيم واو پیش جو حاجو كاف زبر كا حاجوك وقف حاجوك لام زبر لا ضاد ألف لام مد زبر ضال لام واو بيشلو لضالو نون زبرنا لضالون وقف لضالون واو زبر و لام ضاد زبر لض ولد ضاد ألف لام مد زبر ضال ولد ضال لام يا زير لي ولد ضالي نون زبرنا ولا الضالين وقف ولا الضالين همزة زبر أ تا پیشتو أتو حا ألف جيم مد زبر حاج أتو حاج جيم واو نون مد پیش جون نون يا زيرني أتحاجوني وقف أتحاجوني ضالا وقف ضالا دابة وقف دابة حاجك وقف حاجك حاجوك وقف حاجوك لضالون وقف لضالون ولا الضالين وقف ولا الضالين
أتحاجوني وقف أتحاجوني